سأقول لها جوست سيل tubular يعني نعرف شكله هذا low grade by name سأقول low grade by name infiltrating ductal carcinoma not otherwise specified متى نلقى لها اسم؟ ممكن low إلى high grade. هسه الجديد الميدولاري كارسينوما بعد ماكو اسم ميدولاري كارسينوما صارت هاي جريد انفيزيف دكتال كارسينوما. اوكي. الكارسينوما انسايتو هو عباره عن كانسر inside the duct without extension outside. Still there is myoepithelial cell. Okay. Confined to the basement membrane. الكارسينوما انسايتو اللي يجذبنا الها بالماموجرافيك اكزامينيشن نلقى مايكرو لان كل الوايتش اريا صارت مايكرو كالسيفيكيشن. اللي هنا بالدكتال كارسينوما انسايتو يعني هي اخطر، يعني شلون نقول احنا مو اخطر بس يعني كاريفت هاي ريسك مالجنسي لان الدكتال كارسينوما انسايتو فولو دكت فالاكستنشن مالتها مو مثل الانفلتريتنج دكتال كارسينوما يروح للستروما. هذه لا انفولف اول اوف ذا دكت يعني بالمين باث واي مالتها تيرمينال دكت اللي بصفها تطلع للاكتيفيروس دكت وانفولف المين دكت الى ان توصل للنبل. ان توصل للنبل راح يصير عندك باجت ديزيز اوف بريست. كل باجت ديزيز اوف بريست اللي موجود بالنبل لازم اكو اندرلاين كارسينوما انسايد. يعني ميجورتي الكيسز لازم ياهن كارسينوما انسايد. 5 اركيتكتشر من الشكل مال هذا التيومر. بالباثولوجي اكو تو تيرم اكو اركيتكتشر واكو سايكولوجيكال. الاركيتكتشر هو الشكل، السايكولوجيكال الخليه شنو؟ كيومورفيك ومنتنوكليولاي. فبالاركيتكتشر عندنا 5 تايبس. عندنا كريبريفورم، عندنا سوليد، بابيلاري، مايكرو بابيلاري وكوميدو. كوميدو تايب از مور امبورتنت. ليش؟ لان يصيروا لها الهاي جريد كارسينوما انسايد. هذني الكريبريفورم والاذر يعني الاذر فور هن لو جريد ما عدا كارسينوما انسايتو هي هاي جريد. هذه كارسينوما انسايتو، هذه داكت وبيها مالجنت سيل. بس نشوف هاي الداكت ليش نقول احنا انسايتو؟ هذا البيزمنت ممبرين ستيل ذير. والمايوبيثيال سيل كان بي سين لان اللي هنا صارت سلندر شيب. الكوميدو معناتها اكو سنترال بروسيس ديد سيل. اوكي سو كلها جوست سيل. لازم نلقى نيكروتيك سيل باللومر حتى يلا نقول هذه كوميدو تايب. النون كوميدو كريبريفورم مثل ما نخط سوليد بابيلاري او مايكرو بابيلاري لان كلهن لو جريد. الباجت ديزيز اوف بريست هو عباره عن شنو؟ عباره عن malignant cell implanted بالسكويموس epithelium. So the implantation هنا يعني extension مال التيومر سيل للنبل. زين؟ نفس التيومر سيل اللي موجوده جوا نلقاها بالسكين. ليش مهمه هذه؟ لان ممكن انفولد الاذر بارت اوف سكين. لازم بالسيرجري يسوون وايد اكسجن. يسوون له سيف مارجن. اوكي حتى ما يصير شنو؟ ريكرنس. ممكن قلنا احنا ممكن تجينا يعني هي عندها باجت ديزيز فمن ندور بالبريست تيشو ممكن نلقى انفيزيف اذا كانت بالبابل ماس، واذا نون بالبابل ماس هذه البيشنت عندها دي سي اي اس. دي سي اي اس معناتها ديكتال كارسينوما انسايد. هذا باجت ديزيز. يجي يعني ulceration وبروستيشن بالنبل وناخذ بايوبسي سكويموس ابيثيليوم وبيها malignant epithelial cell. نفس المالجنت سيل اللي موجوده بالاندرلاين بريست تيشو. اوكي. بالانفلتريتنج او بالانفيزيف دكتال كارسينوما مال البريست كل مالجنسي لازم يجي جريد ويستيج. اوكي. ليش؟ لان تيرم اوف بروجنوسيس. كل ما عندنا جريد وعندنا ستيج. الجريد how the cell looks
اقلب او how the tumor looks like. الستيج ممكن either time of operation او by imaging. الستيج اكو العالمي اللي هو الاي جي سي سي او يصحوا لك تي ان ام ستيج. التي tumor size، الان how many lymph node is involved، الام معناتها metastasis. الجريد كل سيستم او كل اورجن له جريدنج سيستم خاص فيه. بالبريست يصحوا لك modified بلوم ريكاردسون سيستم، يعتمد على 3 بارامتر. يعتمد على النمبر اوف ميتوسيس، يعتمد على التيوبال فورميشن، يعتمد على السيلولار بيومورفيزم. اوكي، نمبر اوف ميتوسيس اكثر من الى 4 فوق الخمسه فوق التسعه ميتوسيس. التيوبال فورميشن يعني هنا النمبر اوف 1 2 3. تيوبال فورميشن 1 2 3. بيومورفيزم 1 2 3. number of mitosis less than 4 5 to 10 more than 10 يعني less than 4 5 to 9 or more than 10. the tubal formation minimal less than 25 more يعني moderate tubal formation 25 to 50 more than 55 يعني كل ما اكل يعني less يعني بالعكس تمشي بالتubal formation. يعني هنا بالثري معناته less than 20% of the tumor forming tube. من 25 لل 50 حطها هنا مور ذان 50 يعني كل ما كان تيوبال فورميشن اكثر كل ما كان السكور اقل. البيومورفيزم مايلد مودريت وسيفير. بعدين نجي بالجريد. ايش طلع عندنا يعني ايش طلع عندنا من السكورات؟ نبتدي نجمع واحد مثلا طلع هنا بالميتوسيس وطلع عندنا التيوبال فورميشن 3 وطلع عندنا البيومورفيزم 2. ايش قد صار؟ صار 6. يقسمون البريست جريد 1 جريد 2 وجريد 3. لحد الفور لحد السبعة فوق السبعة مثل السكورز. المانجمنت اما ماستكتومي وريكرنس ريت مالتها ممكن عالي لان هي فولو داكس مو كوليستروما او بريست كونزرفيشن. يعني بقيه البريست نعطيها للبيشنت كيمو راديو ثيرابي ونجست فولو اب اذا هي وش تو كيب هير بريست اكو سحوله بريست كونزرفيتيف سيرجري. الميجر ريسك فاكتور مال الريكرنس نعتمد على الجريد نعتمد على السايز والمارجن. اوكي، اللوبيولار كارسينوما انسايد حتى نفرق انه هذه لوبيولار او هاي دكتور. لان اللوبيولار الاجريسيف مالتها هي ليس ذان الدكتور. بالبريست او كل ابيثيليوم هاي ابيثيليوم وهاي ابيثيليوم اكو بيناتهم كونكشن. هذا الكونكشن هو ريسبتورات. هذين الريسبتورات شو يسمونهن الاي كادرين. الاي كادرين احنا بناخذ هاي بريست ماس ونريد نشخصها. اكو داوت انه هي هاي لوبيولار لو دكتور. شنو النكست ستيب؟ النكست ستيب نسوي الاي كادرين ريسبتور. يعني نسوي immunohistochemistry حتى التشو اللي عندنا نسوي له فحص الاي كادرين. اللوبيولار كارسينوما لوس الاي كادرين. الدكتور دونت لوس. اوكي، اللوبيولار ممكن يجي incidental finding maybe lab calcification labuse chroma reaction more common to be bilateral. اللوبيولار البيشنت هي younger than الدكتور واهم فقره هي loss of the E-cadherin receptor اللي هو cohesion of normal يعني هو عباره عن ريسبتور يسوي attachment من normal epithelial cell على البريست. هذين اللوبيولار مثل ما قلنا ذيك الست الدكتور ممكن involve half اللوبيولار involve all lobules. السيلايش تكون low grade بعد السيلز يكون مونومورفيك يعني مو ديفرنت بيومورفيزم. هاي فيتشر مالته maybe atypical over around nuclei small nucleoli بيومورفيزم less mitosis less بين process. ممكن يجينا على شكل signature type يعني ممكن دي اكو psychological feature هي signature وهم معروفين AR positive يعني good prognosis. اوكي انا ثلاث جنيه انا ثلاث جنيه عمي الشيء اللي يهمنا هذا مثل ما قلنا involve more than one ducts. هذا اللي اوكي
بس ستيل انسايد. الانفيزيف يجي بالبابل ماس، يجي اكسلري ليمف نود ميتاستاسيس، يجي فيكسيشن للتشيست وول، نيفل ريتراكشن. اوكي، يجي البيشنت يصير عنده سكين ثيكنينج وليمفاديما وكاثرينج بالسكين اذا كان انفلاماتوري ولا البيدو اورنج. ريتراكشن مال السكين اوفرلاينج بالبريست. يجي الريجولار الجروس مفتحه الجفير ميني بيكون وايت ليجن بالقص يعني نريد نقطع سبيشال يسمونه جرافيتي سنسيشن يعني صوت يطلع من القصه. مثل ما قلنا الانفيزيف شلون نسوي؟ حسب البيومورفيزم، حسب المايكروسيس والفيور فورميشن. نفس الفكره يعني ما نقدر نفرق هذا لوبيلر لو دكتور من الجروس. كلنا نشوف عنده مايكروسكوب، حتى لوبيلر يجينا ممكن الأندفايند ماس الفير جراي وايت. مثل ما قلنا لوبيلر هو لازم لوس الايكال ترين. الانفيزيف لوبيلر كارسينوما المين هيستولوجيكال فيتشر مالته احنا مثل ما قلنا لوس الايكال ترين. بس احنا ذني كلهم تيومر سيل بس اكو قابل بين وحده ووحده يعني عشان ماكو كوهيشن بيناتهم. This is called a discohesive cell. Lost the attachment between it يعني cell and the neuron. واكو عندهن سبيشال اركيتكتشر يسموه له الانديان فايل. الانديان فايل مثل يعني جيش الهندي من يمشي هيك واحده ولا يعني مو جروبس سنجل سيل ثيكنس يسموه له الانديان فايل. وما بي ستروما رياكشن. احنا كل التيومرات اللي نسميه انفيزيف يصير عندنا ستروما رياكشن يسموه لها ديسموبلاستيك ريسبونس. باللوبيلار كارسينوما ماكو هذه ديسموبلازيا. تيوبال فورميشن يكون ابسنت مثل ما قلنا يجي على شكل ديسكوهيسيف سيل in a single file يسموه الانديان فايل. تيوبال فورميشن ماكو لانه مو دكتل. ممكن يجينا بسيجنتري الديسموبلاستيك ريسبونس مينيمال تو ابسنت. ممكن يعني تو ماني تايبس الفكره بالانفيزيف لوبيلار كارسينوما احنا الانفيزيف دكتور كارسينوما الميتاستاسيس مالته اما يروح لللنج اما يروح للليمف نود اما ممكن يروح للتشيست وول. الانفيزيف لوبيلار من يجينا الميتاستاسيس مالته يروح للبرتونيوم يروح للبلورا يروح للستوماك يروح للاوفري يروح للابدومينال وول اوكي او اليوترس. يعني يعني الميتاستاتيك باثوي مالته تختلف عن الدكتور. عشان كيسات اثنين بالاستوماك الانفيزيف لوبيلار. الميدولاري اللي احنا قلنا هسه بعد ماكو هذا التير صح قاموا يسموه له هاي جريد انفلتريتنج دكتور كارسينوما. الميدولاري بالبروس تجي ويل سيركمسكرايب وبيها بوشنج بوردر نفتحها راسا تطلع وبالميكروسكوب تجينا بشيتس اوكي. وهذا الشيتس سيلات هاي جريد يعني لا هاي بيومورفيك سيل كلهن هسه لو نشوفهن فيها بروميننت نيوكليولاي وتجي بشيتس وياها انفلتريتنج ليمفوبلازما سيل هيفي ليمفوبلازما سيل انفلتريشن وهي بوري ديفرنشيت مثل ما قلنا هاي جريد. الميدولاري هي التايب اوف بريست كانسر اللي تجينا على شكل لومينال سي بي ار نيجاتيف HER2 بوزيتيف. صحوا لها هذا الجروث مالته صحوا له سنسيشيال جروث باترن يعني طاشه السيلايا وبيها ليمفوبلازما سيل انفلتريشن. ميوسينس لازم نلقى ميوسين. الميوسين لازم مور ذان يعني نلقى بول اوف ميوسين. هذا كله ميوسين وانتراكت ايلاند مال التيومر سيل. حتى نقول هذا ميوسين لازم مور ذان 90% من التيومر هو ميوسينس. نقول ميوسينس ليش؟ لان اكو انفيزيف دكتور كارسينوما وبميوسينس كومبوننت. هذا من نعتبره ميوسينس. ليش؟ لان الميوسينس مثل ما قلنا هو لو جريد. التيوبولار اكو تيوبولار كارسينوما يعني هذا بس شكل يعني بس نذكرهم اكو انفيزيف بابيلاري واكو انفيزيف مايكرو بابيلاري تايب. والانفلاماتوري مثل ما قلنا يجينا البيشنت swollen breast redness وهوت painful نلقى بيدو اورنج يعني ريفراكشن السكين او الاريولار اريا وهم هذول يجون ديتا برزنتيشن ويجون ميتاستاتيك ديزيز. ليش؟ لانه عباره يعني البيشنت she think that she had mastitis because of the swollen breast, redness, pain, it's an underlying pathology or inflammatory carcinoma. يجون high grade السايز مالتهم more than 5 or 6 cm. infiltration. وبيها ليمفوبلازما سيل. الميدولاري
هي التايب اوف بريست كانسر اللي تجينا على شكل لومينال سي بي ار نيجاتيف HER2 بوزيتيف. صحوا لها هذا الجروث مالتها صحوا لها سنسيشيال جروث باترن، يعني طاشه السيلايات وبيها ليمفوبلازما سيل انفلتريشن. ميوسينس لازم نلقى ميوسين، الميوسين لازم مور ذان يعني نلقى بول اوف ميوسين، هذا كله ميوسين وانترات ايلاند مال التيومر سيل. حتى نقول هذا ميوسين لازم مور ذان 90% من التيومر هو ميوسينس. نقول ميوسينس ليش؟ لان اكو انفيزيف دكتور كارسينوما وبميوسينس كومبوننت، هذا بنعتبره ميوسينس. ليش؟ لان الميوسينس مثل ما قلنا هو لو جريد. التيوبولار اكو تيوبولار كارسينوما يعني هذا بس شكل يعني بس تذكرون اكو انفيزيف بابيلاري واكو انفيزيف مايكرو بابيلاري تايب. والانفلاماتوري مثل ما قلنا يجينا بيشنت swollen breast redness وهوت painful نلقى فيدو اورنج يعني ريتراكشن السكين او الاريولار اريا، وهم هذول يجون ديتا برزنتيشن ويجون الميتاستاتيك ديزيز. ليش؟ لانه عباره يعني البيشنت she think that she had mastitis because of the swollen breast, redness, pain, it's an underlying pathology or inflammatory carcinoma. يجون بهاي جريد، السايز مالتهم more than 5 or 6 cm يعني هالكبر الماست. الميتابلاستيك كارسينوما هي تايب من الكارسينوما هاي جريد، هي عباره عن ابيثيليال يعني فلتريتنج دكتور واذر تايب، ممكن سكويموس، ممكن ستروما، ممكن الجابون، ممكن نلقى كارتلج، هذه كلها يسمونها ميتابلاستيك كارسينوما، يعني صار بيها التيومر سيل صار بيها ميتابلاستيك تشينجز، حولت ممكن يعني اي تايب اوف ابيثيليوم ممكن نلقاه. يسمونها التربل نيجاتيف، تربل نيجاتيف معناته اي ار بي ار HER2 كلهن نيجاتيف. مثل ما قلنا احنا الميجر بروجنوستيك فاكتور اللي نشوفه بالانفيزيف دكتور اول شيء تايب، هي انفيزيف لو انسايتو، عندها ديستنت ميتاستاسيس، عندها ليمف نود ميتاستاسيس، تيومر سايز، لوكال ادفانس ديزيز يعني لوكال ادفانس ديزيز ممكن واصله للتشيست فوق ما واصله للريد، او انفلاماتوري كارسينوما. هذا تي ان ام ستيج. فاهم شيء احنا من نباوع بالبريست يعني بالبايوبسي نفكر بالجريد والتايب، جين اكسبريشن ان فيميل هسه برا اي فيميل فوق 35 شود دو باكون برا يعني سكرين دو باكون، دور الهير 2 دور البوليفاتيف ريت، شنو الريسبونس للادجوفنت ثيرابي. مثل ما قلنا الستروما مال البريست عندنا انترلوبيولار وعندنا انترا لوبيولار. الانترا لوبيولار تو مين باثولوجي واللي هي موست كومن تايب فايبروادينوما فيلويدس تيومر. الانترلوبيولار اكو تيشو بالستروما بين اللوبيولز ممكن انفولد، ممكن لايبوما، ممكن بلاد فيزل، ممكن فايبروماتوسيس، يعني اكو تيشو بالستروما يصير ممكن يصير بيه باثولوجي. احنا اهم شيء عندنا هو فايبروادينوما والفيلويدس تيومر. الفايبروادينوما هي موست كومن باثولوجي. بس جروب البطنيه لا خلصوا وجبنا القسم. إليك؟ ايه ايش اليوم شيء؟ Fibroadenoma, the most common benign tumor, affect female within second to third decade of life, can be multiple and can be bilateral. تيجي البيشنت عندها باثول ماس إذا كانت young، إذا كانت old تيجي عندها مايموجرافيك density. الفايبروادينوما اللي فيها هي deliberate response to hormonal changes، فهي during the pregnancy during the menstrual cycle size مال اللمب تزداد. ليش؟ لأن هي hormonal responsive. ستروما مالتها تكون هاي الجروس تجينا سيركمسكرايب اوكي او جريش وايت ومن نفتحها تطفر بوجهها والسايز less than 1 cm. اكو تايب يصيحوا له الجاينت او جوفينايل فايبروادينوما، الايج مال البيشنت يكون اقل من 20 ولارج ماس، يصيحوا له جوفينايل فايبروادينوما او جاينت فايبروادينوما. الفيتشر مالتها يعني الهيستولوجي مال الفايبروادينوما تجينا ويل سيركمسكرايب ماس، اهم شيء كل ويل سيركمسكرايب ماس معناته بناين ليجن، كل irregularly shaped ماس والبوردر مالتها irregular نفكر بالمالجنسي. اول وحده ويل سيركمسكرايب، ايش بعد؟ فيها proliferating duct with duct surrounded by hyalinized or myxoid stroma. هذه الفيتشر مالتها. اكو تو تيرم الها يعني تو مين باثولوجي، اما يصيحوا لها يعني الستروما يصير بيها proliferation surround هاي الدكت يصير على سمول تيوبيول يصيحوا لها بيريكاناليكولار، او ستروما تضغط كومبريس على الجلاند او على الدكت تصير شلون السليت لايك يصيحوا لها انترا كاناليكولار.
اوكي. فرق بين الفايبرويدينوما والفيلويدس، هسه احنا بدنا نشوف داكت. بالفيلويدس ما نشوف الداكت، نشوف بس الستروما. يعني الفيلويدس هو الاوفر بروليفريشن مال الستروما. فايبرويدينوما هي بروليفريشن مال الستروما والداكت. الفيلويدس شلون يعني مثل بعض مال الجار. اوفر بروليفريشن مال الستروما. الفيلويدس هم بي دايجنوستيك، اكو بيناين واكو بورد واكو مالجنت بالاعتماد على السايز والديمورفيزم والميتوسيس. نشوف هنا ستروما اوفر يعني اوفر بروليفريشن. قلنا greater cellularity يعتمد على الميتوسيس، يعتمد على النيوكليار بيومورفيزم والانفلتريشن بالسراوندينج تيشو. هو الفيلويدس هو ستروما تيومر. احنا الستروما اللي يصير بيها تيومر ميتاستاسيس مالتها يختلف عن الابيثيليوم. الابيثيليوم وين تروح؟ لمفاتيك. الستروما هيماتوجينوس لوكال ادفانس ديزيز. الخطر مالت الفيلويدس حتى نمنع اللوكال ريكرنس، يعني هو ريرلي ميتاستاسايز ديزيز. الميل بريست فيري رير. خلاص انا حاضر. خلصت هاي الخطوة. الفرق النورمال هيستولوجي مال الميل عن الفيميل، بالفيميل اكو تيرمينال داكت لوبيلار يونت. بالميل اكو بس المين داكت او اللاكتيفيروس داكت، ماكو تيرمينال داكت لوبيلار يونت. الباثولوجي مال الميل هو الجاينيكوماستيا اللي هو هرمونال ديستربنس. بيشنت عنده هايبر سترونيزم، هايبرتي، فيري ايج، نلقى داكت بس الداكت، ما نلقى تيرمينال داكت لوبيلار يونت ونلقى ستروما. اوكي.